لا، مبدع ان شاء الله. ربي نفسك، بالك تصاحب رخيص. الله. واطلب من قدها لو تصبح ابي. استنقي بيهم، لا تأمن الاصدقاء، اللي يمدح بوجهك يذم من يختبي. الله. وابقى عالي، اللي يبتعد اسعد اكيد. صح. ومن تسولف لا تأمن تنسبي، صير صندوق انت مقفل لا تبوح، لمهن اسرارك شلع وشمرها بي. ولا تخاوي المو صحيح بنيته ذيب، خلي بالك، خلي بالك ايه وافهم مطلبي. فادي عمر الحاجب لاجل العيون، وهي حيل فكرها عالي المرتبي. عندنا وادم تكتب افضال على ماي. عندنا وادم تكتب افضال على ماي. الله. وتكتب اخطائك حجر تنحتها بي. الدوادم. عندنا وادم تكتب افضال على ماي. ايه. شيء من كتب عن ماي يروح بعد. صحيح. عندنا وادم تكتب افضال على ماي. الله، يا حسرة على ماي. إيه. وتكتب اخطائك حجر تنحتها بي. وحتى لا اظلم بخت لا احكي زور، عندنا وادم كشخه تصعد مركبي. الله. عندنا ناس افضالك تسويها تاج. صح. وعلى اخطائك غطى تغطيهن عبي. ولا تقيس العمر وتصاحب كبير، اكو عمر اشور بسوالف صبي. الله. وبمرور الزمن نكبر، لا تقول نكبر ما مرنا موقف نعلى بيه، ايش صغره تل وابد لا ما عنده صيت، مرة طف وصار تل الزينبي. الله. بمرور الزمن نكبر، لا تقول نكبر ما مرنا موقف نعلى بيه، صغره تل وابد لا ما عنده صيت، مرة طف وصار تل الزينبي. وروحي تهوى تعاشر اصحاب انبياء، وماكو بالدنيا ابد صاحب نبي. الله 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 الله. اريد اعرف سبب الحسرة. الحسرة بعدين ورا. لا، خاصة بهذا البيت يعني. يعني انتبهت عليه ما هو. هذا البيت.